الغالبية العظمى من بين أكثر من 50,000 مريض متعافى من كورونا تلقوا علاجات من الطب الصيني المتقليدي قبل مغادرتهم المستشفيات. هذا ما قاله نائب رئيس دائرة الطب التقليدي الصيني يو يان هونغ، وأضاف في مؤتمر صحفي أن الجمع بين الطب الصيني التقليدي والطب الغربي في علاج فيروس كورونا المستجد قد أثبت فعاليته من خلال العدد الكبير من المرضى المتعافين. وأشار إلى أن الطب الصيني التقليدي ساهم في علاج 74,603 حالات إصابة مؤكدة على مستوى البلاد، وهو ما يمثل 92.5% من إجمالي المتعافين وفقا للبيانات الرسمية. ومقارنة مع أولئك الذين تم علاجهم فقط بالطب الصيني التقليدي أو الطب الغربي، أكد فريق من الخبراء أن العلاج المتكامل للطب الصيني التقليدي والطب الغربي يمكن أن يعالج الأعراض بسرعة أكبر مثل الحمى والسعال والتعب، ويقلل كذلك بشكل فعال من فرص تطور أعراض خفيفة ودورية إلى أعراض شديدة أو حرجة، وذلك لتحسين معدل الشفاء وتقليل معدل الوفيات. ولفت يو إلى أن علاج الطب الصيني التقليدي يركز على تحسين دفاعات الجسم الطبيعية ضد الوباء وقدرته على إصلاح نفسه مع الحفاظ على التوازن العام.